شو بدك أحلى من هيك؟ إنه الكل يد وحدة، هاي بتسوى الدنيا. لبنان مش طائفية مثل ما بيوصفونا. بيوتنا هي بيوتهم. يعني بنقول يسلموا دياته إنه فتحوا لنا بيوتنا. وحدة اللبنانيين هي قوتهم بهالفترات العصيبة.